عليكم، مرحبا بكم. أوفون هذا الدواء الذي هو عبارة عن شراب، ودواعي استعماله خصوصا للسعال الجاف والسعال الناتج عن التهاب الحلق والقصبة الهوائية وغير ذلك. إذن هو دواء يدخل في ضمن أدوية الجهاز التنفسي. أهم النقاط: دواء رائع فعال، التغذية المتوازنة والراحة الجيدة تسرعان من عملية الشفاء، مصاحبة بأخذ هذا الدواء أيها الأصدقاء الأكارم. أهم النقاط هو السعال الجاف كما يمكنكم أن تروا هنا، والسعال الناتج عن التهاب الحلق والقصبة. دائما الطبيب أو الصيدلي يجب إخباره السعال هل هو جاف أم مصحوب ببلغم. لا يرتعب الواحد عندما يسمع البلغم، وإنما تلك حالة أخرى، والكل يشفى وبسرعة إن شاء الله تعالى. أهم النقط بعد هذه النقطة هي الأولاد، هذا خاص بالبالغين، والأطفال البالغ سنهم أكثر من 12 سنة. قبل ذلك لا، ويستعمل 30 يوما فقط بعد فتح هذه القنينة. هذه هي الثلاث نقاط. أما الفعالية فجيد ورائع، خصوصا عندما يكون مصحوبا بتغذية جيدة متنوعة سليمة، ليست فيها الكثير من التغذية الكيميائية وغير ذلك، وخصوصا عند مصاحبة هذا الدواء بالأشربة الساخنة في الصباح والمساء. الأشربة الساخنة في الصباح والمساء، فذلك يساعد. إذن أيها الأصدقاء، الأمور جيدة، فقط يجب التفاؤل وانتظار الشفاء بإذن الله تبارك وتعالى. وأهم ما يسرع عملية الشفاء من كل مرض، إذ القاعدة هي الصحة والمرض مجرد استثناء، فسرعان ما ترجع القاعدة إلى أصلها، وهي الشفاء والصحة الجيدة بإذن الله تعالى. أكثر ما يسرع تلك العملية هي التيقن بالشفاء التام إن شاء الله. يعني التيقن يعني أنك عملت الأسباب، تيقن بالشفاء. تغذية متوازنة جيدة رائعة، وإكمال الدواء حتى مراحله الأخيرة التي يوصي بها الطبيب أو الصيدلي. إلى اللقاء أيها الأصدقاء.